اتكلمنا في الحلقة السابقة عن أسباب وأعراض صوت طقطقة مفصل الفك. في الحلقة دي هنتكلم عن العلاج. تعال أقول لك على علاج صوت وطقطقة مفصل الفك. عندنا طريقتين من العلاج، طرق منزلية وطرق طبية. نبدأ بأول حاجة وهي الطرق المنزلية. أول حاجة بنحط كمادات ساقعة من 10 ل 15 دقيقة على مفصل الفك، بعد كده بنشيلها ونحط كمادات سخنة لمدة 10 دقايق. تاني حاجة ابعد عن الأكل الناشف زي أكل المكسرات، أو زي مثلا لو هتاكل لحوم ما تكونش القطعة كبيرة وناشفة، فلو هتاكلها لازم تكون مستوية بزيادة، ودي عشان تكون طرية معاك في الأكل. يعني خلاصة الكلام ده نبعد عن أي أكل ناشف وهيبقى فيه مضغ شديد، عشان ده هيأثر معاك على مفصل الفك ويعمل ألم شديد. تالت حاجة إنك تريح الفك، وهو إنك تفتح بقك فتحة بسيطة وليكن زي كده. رابع حاجة نقلل من العصبية والتوتر، لأن ده هيخليك تجز على أسنانك وهيتعب الفك بتاعك. خامس حاجة نبعد عن أكل اللبان أو أي حاجة فيها ستيكي فود، عشان الحاجات دي بتحتاج إنك تمضغ جامد وده غلط وهيتعب الفك بتاعك. سادس حاجة لما تيجي تتاوب حاول على قد ما تقدر إنك ما تفتحش بقك جامد. نيجي بقى للعلاج بالطرق الطبية. أول حاجة ممكن مثلا نكتب باسط عضلات مع مسكن. تاني حاجة بنعمل واقي للأسنان اللي هو النايت جارد، وسايب لك فيديو في الوصف عن كيفية عمله وتركيبه وقد إيه نتائجه ممتازة، وده مهمته إنه بيقلل الجز على الأسنان. تالت حاجة عندنا لو عندك مشكلة في الأسنان زي مثلا إنها معوجة أو الرصة بتاعتها مش مظبوطة أو قفلة سنانك مش مظبوطة، ممكن بنعمل تقويم. رابع حاجة وده الحل الأخير اللي ممكن نلجأ له لما يبقى خلاص مفيش حل غيره، وهو الجراحة. ان الدكتور الجراح بيحاول هنا انه يفتح عند المفصل بتاع الفك، وهو انه يرجع المفصل مكانه الصحيح. من رحمة ربنا بينا ان اغلب الحالات بتاعة الفك والألم بتاع مفصل الفك ده انها بتستجيب للعلاجات المنزلية وما نضطرش اننا نحتاج للجراحة. وبكده اكون بكل بساطة وضحت لكم اهم اسباب ومشاكل مفصل الفك وهو علاجها. ما تنساش لو عندك اي سؤال تسيبه تحت في الكومنتس. سلام.